بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية من كتاب القراءة والكتابة. أمس تعلمنا ودرسنا حول المجترات. اليوم سنتحدث وسنتعلم حول القوارض. القوارض هذه كلمة مفردها قارضة، هذا من قرض يقرض قرضا، وهذه الكلمة تستعمل كثيرا. نحن نستعملها كثيرا في حياتنا اليومية، وأيضا نسمع هذه الكلمة كما أننا نسمع الحيوانات المجترة، فكذلك نسمع كلمة حيوانات قارضة. ما معنى هذه الكلمة وكيف نستعملها ولماذا نستعملها؟ اليوم سنتحدث وسنتكلم. نبدأ على بركة الله تعالى. هذه الحيوانات لها قواطع طويلة. هذه الحيوانات لها لهذه الحيوانات لها قواطع. قواطع هذه كلمة جمع مفردها قاطعة، من قطع يقطع قطعا، معنى काटने वाली. وطويلة هذا من طال يطول طويلة، لهذه الحيوانات قواطع طويلة حادة ومنحنية. ومنحنية هذا من منحني، منحنية، انحنى ينحني انحناء، الشيء الذي ليس مستقيما وليس منكسرا، هذا منحني हल्का सा झुका हुआ, الشيء الذي ليس مستقيما ولا كاملا، وكذلك ليس منكسرا كاملا ولكنه مقوس، يقال له منحني. تستعملها في تجزئة الأعشاب، هذه الحيوانات تستعملها في تجزئة الأعشاب. هذا أعشاب إلى قطع رقيقة. هذه الحيوانات, ये जो हैवानात हैं, इनके लंबे दांत होते हैं, तेज़ और थोड़े से झुके हुए, और इनको इस्तेमाल करते हैं घास को काटने के लिए, टुकड़े टुकड़े करने के लिए, इला क़िताइन रक़ीक़ा, बारीक पीसने के लिए, बारीक बनाने के लिए। फनक़ूल इन्नहा तक़रिज़ु ग़िज़ाअहा, هذه حيوانات تقرض غذاءها، تقرض أعشابها، فهي إذن حيوانات قارضة. فهي إذن حيوانات قارضة. فكذلك التمرين: انقل ما يلي على كراسك ثم اربط بسهم بين الحيوان ونوعه. القوارض المجترات، هناك غزال، قندس، خروف، فأر، معزات، أي حيوان من هذه الحيوانات هو قارضة أم من القوارض أم من المجترات.